Bonjour tout le monde, bienvenue chez Ecofiable. J'espère que vous êtes en bonne santé. اليوم غادي نهضروا على لو كونت. من بعد ما هضرنا على لو بيلون اليوم نشوفوا لو كونت شنو كنقصدوا به. دونك لو كونت هو هذاك بحال لو كونت اللي هو 4 شيفر. بحال لو كونت عندنا لو كونت دو كاس، عندنا لو كونت دو بنك، لو كونت ديال فونت مارشانديز. هادو كيتسموا دي كونت كيتكونوا من 4 شيفر. بحال ليكزامبل ديال مثلا فونت دو مارشانديز. الا جينا نشوفوا شنو هو لو كونت ديال فونت دو مارشانديز هو 711 يعني 711. هنايا غادي دابا نشوفوا دي ابليكاسيون باش نفهموا. لو كونت اكس بانك de l'entreprise Marina a connu le mouvement suivant en mai 2020. غادي نشوفوا شنو هما لي موفمون اللي طراو على هاد لونتربريز هادو في اش من كونت. في الكونت ديال البنك، يعني شنو هما لي موفمون اللي طراو على داك لو كونت ديال البنك. نهار 1 شهر 5 السولد انيسيال كان 4000، يعني في الاول ديال شهر 5 لا بنك كان فيها 4000. نهار 3 شهر 5 ريغلي لا ديت اونفير لو فورنيسور هشام. الفورنيسور ديالنا هشام خلصناه، كان كيستنى 1000 درهم خلصناه باش باغ لا بنك، يعني دوزنا ليه من الكونت ديالنا للكونت ديالو 1000 درهم خلصناه. نهار 10 شهر 5 اونكيسي لو شيك دو كليون عمر خلصنا، دونك اون اونكيسي واحد لو شيك ديال 2800. نهار 11 شهر 5 غوسو لو فيرمون دو لا كليونت امينه، استلمنا واحد الفيرمون من لا كليونت اوسي من عند امينه بالمونطون ديال 3800. نهار 15 خلصنا الفورنيسور دوحه 5000. نهار 20 فيرسينا واحد اون اسبيس على لا بنك، يعني شتينا من كان عندنا الفلوس في ليسبيس زيناهم وحطيناهم في لا بنك 20000. بي نهار 25 بي لا نوت دو تيليفون، خلصنا واحد لا نوت دو تيليفون باغ شيك بونكير 2400. نهار 31 اون بي لي سالير دو موي، يعني خلصنا لي سالاريي ديالنا بشحال المونطون ديالهم كاملين 10000. دابا شنو هو المطلوب مني؟ انني اون ديفا ديستينغي لي اوبيراسيون اون موفمون اونطري و موفمون سورتي. غادي بحال غنفرزوهم اللي دخلوا وشنو هما الحوايج اللي خرجوا من لا بنك، شنو الحوايج اللي دخلوا. دونك لي اوبيراسيون انديكون اون اونطري دارجون. الا جينا نشوفوا افوار اون بنك، اول حاجه كان عندي النهار الاول كان عندي 4000، هذا السولد انيسيال. دوزيام شوز انكيسمون دو كليون عمر. كليون عمر جا خلصنا، دونك حنا دخلونا الفلوس الكونت ديال البنك، دخلوهم الفلوس. الغوسو دو فيرمون ديال 3000 ديال كليونت امينه عاوتاني خلصتنا، اون غوسو ديالها باي. الفيرسمون خلصنا واحد فيرسي اون اسبيس على لا بنك، هزينا من لا بنك حطينا من لاسبيس لا كاس حطيناها في لا بنك، دونك 20000. دونك هادو كلهم دي اوبيراسيون كتانديكون qu'il y a واحد l'entrée d'argent. L'opération indiquant une sortie d'argent. Règlement du fournisseur، خلصنا واحد الفورنيسور، خلصنا واحد البايمون ديال واحد الفورنيسور. دونك هادو كاملين لي فورنيسور، خلصنا واحد لا نوت دو تيليفون و خلصنا لي سالير. دونك هادو لي اوبيراسيون كي انديك واحد السورتي ديال لارجون. الا جينا نشوفو بلي توتال ما مساويش، ونورمالمون كيخص يكون واحد ليغاليتي. نو ماشي نورمالمون هذا في البيلون، ولكن في الكونت ماشي ضروري يكون واحد ليغاليتي. دونك دابا شنو غنفهموا؟ لا بارتي غوش قلنا بلي كتسمى ديبي، هاد لا بارتي هادي غوش كتسمى ديبي، لا بارتي دغوات كتسمى كريدي. دابا باش نعرفوا لو مونطون كي ريست، حنا باش بحال كنقولوا كونسولديو، كنشوفوا السولد ديال لو كونت. on va calculer هذيك لا ديفيرونس اللي كاين ما بين هادي و ما بين ديبي و كريدي. دونك كنجمعوا التوتال ديال الديبي ناقص التوتال ديال لي كريدي، ça donne 12200 درهم. دونك هذا هو السولد اللي دونك هاد السولد هذا فين غادي نزيدو، شنو كنعنيو به ولاش كيصلح. دونك الكونت بنك هو هذا كما كنشوفوا، هذا كيتسمى كونت شيماتيك، ولا ما نزربوش من بعد نشرحوا كيفاش كونت شيماتيك. دونك كنشوفوا هذا الديبي، عندنا الكريدي، كنشوفوا لي مونطون اللي عندنا، هذاك السولد اللي قلنا دوينا عليه باش يكون عندنا هنا باش كيعطينا ديك ليغاليتي، كنزيدوها في هاد لا بارتي فين كاين عندنا الفرق، فين ناقص عندنا. دونك هاد السولد هذا زدناه في الكريدي بلاتي. من بعد نشرحوا هاد النقطه. اون remarque que le total débit est supérieur au total crédit. لاحظنا بلي في الاول كان عندنا التوتال ديال الديبي كبر من التوتال ديال الكريدي، هذيك لا ديفيرونس اي دونك ابلي ان سولد. هذيك لا ديفيرونس كيتسمى سولد.
وملي كنهضروا كنقولوا اون فا سولدي هذاك لو كونط خصنا نسولديو، يعني كنشوفوا داك لا ديفيرونس وكنزيدوها في التوتال اللي ناقص عندنا. اي سا ناتور ايت ان سولد ديبيتور. هنا نشرحوا كيفاش ديبيتور، شنو كنعني بان سولد ديبيتور. لو كونط هو واحد طابلو كي انregistre les opérations qui le concernent dans deux parties. الكونط هو واحد طابلو كما كنشوفوا كيدخل لنا هذوك لي زوبيراسيون اللي دخلنا ولا خرجنا. البارتي غوش قلنا ريزيرفي au débit ou le partie droite réservée au crédit. Remarque, l'inscription d'une somme au débit et au crédit est appelée imputation. يعني ملي كندخل واحد الصوم في الديبي ولا في الكريدي، هذيك لوبيراسيون كتسمى امبوتاسيون، كنامبوتي واحد المونطون في الديبي ولا في الكريدي. Si c'est au débit, on dit débiter un compte. Si c'est au crédit, on dit créditer un compte. غنفهمو مزيان هاد القضيه ديال ديبيتي ولا كريديتي بلاتي. arrêter un compte c'est calculer son solde. ملي كنقولك on va arrêter واحد لو كونط، هذا كيعني بلي خصنا نحسبوا ليه السولد ديالو. هي هاد لوبيراسيون اللي درنا دابا. دونك كنشدو الديبي ناقص الكريدي. الا كان التوتال ديال الديبي اكثر من التوتال ديال الكريدي، هنا كنقولوا بلي عندي واحد السولد ديبيتور. هو نفس لوكال اللي عندي دابا، كان عندي الديبي اكثر من الكريدي، داك التوتال زدناه في الكريدي، ولكن داك السولد كيتسمى ديبيتور. العكس، الا كان عندي الكريدي اكثر من الديبي كيتسمى سولد كريديتور، وداك لا ديفيرونس كتزاد عندي في الديبي. Bien, conclusion, il existe plusieurs façons de tenir un compte, mais les plus utilisées sont حدنا باش كنصايب واحد لو كونط، باش كنشوفوا لي موفمون ونخدموا. عندنا 3 تيب ديال لي كونط. عندي سوا ان كونط اللي هو شيماتيك، اللي هو هذا كنشوفوا كيكون سو فورم ديال تي، كيجي على سو فورم ديال تي هكا، كيتسمى كونط شيماتيك، ولا كونط ا كولون سيباري ولا كونط ا كولون ماريي. اون فا فوار هاد لي 3 هادو. اول حاجه نشوفوا هاد الكونط بونك. دونك هذوك لي زوبيراسيون اللي شفنا كنشدهم وكنعاودو نديرهم عادي. كندير واحد كنرسم واحد الطابلو سو فورم ديال تي، شيما هكا على سو فورم ديال تي، كنكتب الديبي، كنكتب كريدي، كنكتب الكونط ديال البنك، وكنزيدو حتى النيميرو ديال الكونط ديال، يعني الكونط شنو هو الكونط. مثلا الكونط ديال البنك 51 61 جو بونس. دونك هنا شنو كندير لا دات هنايا، لا دات في اليمين، كنجي كندير ليبولي ديال ديك لوبيراسيون، وكنجي كندير لي مونطون هنايا. عاوتاني العكس، كنجي كنكتب الريغلومون، كنكتب ليبولي، كنكتب لي مونطون ولا دات، و بيان سور السولد اللي درتو كنزيدو هنايا. واش كان عندي ديبيتور كنزيدو هنا، كان كريديتور كنزيدو هنايا. دونك لو كونط ا كولون سيباري اش كيعني؟ كي بحال قلنا كنشدو لي ديبي بوحدهم، كريدي بوحدهم، غير هو كيكون بهاد لا فورم هادو، ما كاينش شي ديفيرونس كبيره. دونك كنشد ديبي البنك، كنكتب السميه ديال لو كونط الكريدي، دونك لا دات كنحطها هنا، ليبولي والتوتال اللي عندي، ونفس الشوز، يعني لا ميم شوز، ما كاينش شي فرق بيناتهم. الفرق فين كنلقاوه عندنا في كولون لو كونط ا كولون ماري، بحال قلنا كنجمعوا الديبي مع الكريدي، كنجمعوا كاع لي زوبيراسيون، بمعنى انهم كيمشيو بواحد لا فاصون اللي هو كرواسونت، يعني كنحترم ديك اش كيقولوا لها الكرونولوجيك ديال لا دات. دونك 0 1 0 كان عندي السولد ديبيتور، السولد انيسيال، النهار الاول كان عندي 4000. هاد 4000 هادي فين غنحطها؟ كان عندي بديبيتور، دونك غادي نكتب 4000. النهار الثاني شنو وقع؟ النهار الثاني ريغلومون ديال واحد الفورنيسور، خرجت، كان عندي السولد كريدي، خرجت واحد 1000 درهم. دونك هاد السولد هذا هو السولد اللي هو كريديتور، وفين خصو نورمالمون يتحط؟ خصو نورمالمون يتحط في الكريدي. ولكن احنا شنو هو البرانسيپ ديال كونط ا كولون ماري؟ ملي كتبغي تحط شي حاجه هنا كيخصك تنقص. كان عندي كونط، كان عندي خصو نورمالمون كريدي، يعني غيتنقص ديك 1000 درهم. دونك غتنقص ليا من هنا وغتبقى في الديبي، لان باقي ليا التوتال بلس، يعني باقي ليا بوزيتيف، كيفاش كيقولوا المهم كيبقى ديبيتور. يعني شديت 4000 حطيتها في السولد ديبيتور، هذيك 1000 ماشي غنجي نحطها هنا عاوتاني كل وحده نحطها، لا غادي نشدها نقصها من ديبيتور، بما ان هذه قل من الديبي دونك غادي تنقص، بقى ليا ديبيتور. غنجي عاوتاني شنو اليمونطا ليا، خلصني واحد الكليون 2800، دونك غنشد هاد 2800
دونك غادي نشد هاد 2800 غنزيدها على ديك 3000. سا دونك كومبيان غتعطيني 5000. غادي يبقى ليا توجور في الديبي لانني باقي عندي السولد ديبيتور، سولد كريدي نورمالمون السولد ديبيتور. 3800 خلصت بها واحد الفيرمون غوسو، واحد الفيرمون غوسو نورمالمون لا فيرمون غوسو يعني دخلت واحد 3800. دونك هاد 3800 غادي نزيدها على 5000. سا دونك كومبيان نورمالمون هادي غتكون 5800 بيان. دونك هاد 5800 زائد 3800 غادي نزيدها سا دونك كومبيان 9600. توجور السولد كيبقى ديبيتور. هنايا خلصت واحد الفورنيسور ب 5000. دونك هنايا 9600 غادي نقص منها واحد 5000، غنقص منها واحد 5000 وغادي تعطيني 4600. دونك بقى لي 4600. هنا عاوتاني شنو وقع؟ هنا دابا فيرسينا لابونك واحد 20000، يعني دوزنا لابونك 20000 تاليمونطا. دونك السولد غيبقى ديبيتور. سا دونك كومبيان 24600. وتنقصات ليا غنقص واحد 2400. دونك عندي 24600 غادي نقص منها هاد 2400. سا دونك كومبيان 22200. باقي ليا السولد ديبيتور. هنايا البي او سالاري خلصت واحد لي سالاريي. دونك هنايا نقصت واحد 10000. دونك عندنا 22200 السولد ديبيتور. غنشدو عاوتاني غنقصو منها هاد المونطون ديال الكريدي 10000. خلصنا لي سالاريي. دونك غتبقى كيف ما هي لان هذا بقى كبر. كون كان مثلا عندي هنايا عندي مثلا مونطون قل من هذا غادي نحطو هنايا السولد غيكون في الكريدي، غيكون كريديتور. ولكن حد الان ديما هادو اللي كنقصو كيكونوا كبر من هذاك الشيء اللي غيتنقص. دونك المونطون اللي غادي يكون عندي هو 12200. دونك كيبقى لي السولد ديبيتور. هذا هو البرانسيپ ديال الكونت ا كولون ماريي. Donc le principe de la partie double. عندنا نهار 1/1/2020 l'entreprise retire 95 000 dirhams de sa caisse pour alimenter la banque. حيدات من لا كيس باش alimenter la banque. دابا حنا البرانسيپ ديال هاد لا بارتي دوبل شنو كنقصدوا بها؟ بغينا نشوفوا فين كيطلع داك، فين كيتاوغمونطا لو كونط وفين كينزل، واش ملي كيكون في الديبي ولا كيكون في الكريدي. دونك دابا حنا في لا كيس حيدنا من لا كيس، يعني لا كيس نورمالمون فين كيكون في الديبي. دونك هو كيطلع ملي كيكون في الديبي ولا وملي كيكون في الكريدي كينزل. دونك هنا شنو حيدنا؟ دونك بالموا نقصنا من لاكيس. دونك هنا غادي نحطو المونطون ديال 95000 درهم. دونك هنا الكونت ديال لاكيس نزل، يعني الا ديمينيي بالمونطون ديال 95000. باغ كونطخ لا بنك نورمالمون الكونت كيكون في الديبي، دونك المونطون هنايا طلع، فغادي نكتبو 95000 درهم. دونك عندنا دوزيام اوبيراسيون باش نفهمو مزيان. نهار 11/5/2020 واحد لونتربريز اكس شرات واحد الكاميونيت ب 25000 درهم سو في او كونطون بار شيك بوغ 20% و لو ريست شراتو بالكريدي. دابا حنا بغينا نعرفو بعدا شنو هما لي كونط اللي معنيين بالامر. اول حاجه عندنا شرات واحد لا كاميونيت، يعني كندويو على ماتيريال ترونسبور كلاس 2. خلصات بار شيك، يعني لا بنك معنيتها بالامر. وشنو دارت الغيست اكريدي باغ كريدي، يعني داكشي اللي غادي الكماله غادي بالكريدي. فاش كندخلوها في فورنيسور، وهذا ماشي اي فورنيسور، هذا فورنيسور ديال الكاميونات، يعني ديال ليموبيليزاسيون. دونك فورنيسور دي موبيليزاسيون. اول حاجه هاد الماتيريال ترونسبور شنو كيوقع ليه؟ هو نورمالمون كيكون كلاس 2، يعني كيطلع ملي كيكون في الديبي وكينزل اللي كان في الكريدي. فشنو وقع ليه؟ ان حنا شرينا واحد الكاميونات ب 25000 درهم. دونك هذاك دونك هو تزاد لينا في البيلون، عندنا تزاد فهاد 25000 درهم فين غتكون في الديبي 25000 درهم. دونك هنا تزاد لينا الماتيريال ترونسبور، دخل عندنا البيلون فتاوغمونطا لينا هذاك لو كونط في هذاك لو كونط. دابا عندنا لا بنك حنا خرجنا منها واحد المونطون ديال 20% من هاد 25000 باش نخلصوا بها. دونك البنك هنا غادي ينزل، فغادي يكون مونطون في الكريدي. فشنو غادي نديرو؟ غنكتبو 5000 لان انا حسبتها ديجا 20% من هاد 25000 صادون 5000. فورنيسور دي موبيليزاسيون داكشي اللي بقى غنخلصوه باغ كريدي. هاد الفورنيسور دي موبيليزاسيون نورمالمون كيتاوغمونطا ملي كيكون في الديبي وكينزل ملي كيكون في الكريدي. دونك حنايا هاد المونطون هذا غادي ينزل ملي غيكون في الكريدي. شنو غادي نديرو؟
غادي يبقى لنا لا ديفيرونس هي 20000. troisième اوبيراسيون، نهار 30 شهر 6 بعنا باعت هاد لونتربريز هادي، باعت واحد المارشانديز باعتهم ب 12000 درهم او كونطون اون اسبيس، يعني كونطون يعني في ديك الوقت، يعني ملي شراتهم هكا فلوس على يعني كيفاش كيقولها، ماشي بقات واحد لا ديوغي، يعني اون اسبيس فلوس كاش وفي ديك الوقيته بور 25% و لو ريست كان باغ كريدي. عندي لاكيس خرجت منها، لا لاكيس انا بعت دونك دخلت واحد 25% من ديك لو مونطون، 25% صدون 2000 درهم، يعني دخلات عندي واحد 2000 درهم لاكيس، وداكشي اللي بقى غادي خصني غندوز واحد يعني ابار كريدي، باقي ما غنستلموش في ديك الوقيته، يعني هذاك الكونت فاش ندخلو غادي ندخلو في الكونت كليون، يعني الكليون واحد الكريون سور كليون، واحد الكليون مازال كنسالو الفلوس كيخصو. نورمالمون انا بعت واحد المارشانديز لواحد الكليون، ملي جيت نبيع ليه دوك المارشانديز عطيتو لي مارشانديز، هو شنو كان عنده غير ديك 25، كان عنده غير واحد 2000 درهم هي اللي كانت متوفره عنده وعطاها ليا، داكشي اللي باقي قال لي راه مازال ما عنديش دابا، تسنى عليا كريدي واحد لا ديوغي واحد 3 موا ولا 2 موا باش ديك الساعه نرد لك هذوك الفلوس. دونك هاد القضيه هذه فاش غندخل غندير كريون سور كليون وغادي نتسنى بيد ما رد ليا، يعني باش بيد ما يرد ليا الفلوس، يعني فاش غيتاوغمونطا نورمالمون الكريونس كليون كيتاوغمونطا في الديبي. دونك هنايا غادي نحط واحد المونطون ديال 9000 درهم، نهار اللي غادي يجيبهم ليا غادي نحيدها وغادي ندوزها الكريدي، غادي تانولا هاد المونطون هذا كونكو ان هاد الكونت صافي راه ما بقاش كيساني هاد الكليون هذا، وغادي ندوزها مثلا دازت عندي باغ لاكاس غتدخل هنايا، دازت عندي باغ لا بنك غادي دوز. فوالا هادو دوك هما لي كونط اللي هما كونسيرني. دابا غير لي فونكسيونمون دو كونط، دابا فهمنا البراتيك، دابا باش نرجعو غير هكا باش بور كونكلور باش نحطو نقط على الحروف، ان الكونط ديال لي عندنا لي كونط داكتيف، عندنا الكونط باسيف، كونط شارج وكونط برودوي. الكونط ديال لي زاكتيف كيتاوغمونطاو ملي كيكونوا في الديبي، ملي كيكونوا في الديبي كيتاوغمونطاو، ملي كيكونوا في الكريدي كيديمينيو كما شفنا في لي زيكزامبل. لي كونط ديال الباسيف ملي كيكونوا بحال مثلا كابيتال بروبر، ملي غادي يكون في الديبي نورمالمون مخصوش يكون في الديبي، هو نورمالمون بلاصتو كتكون في كلاس 1، يعني كيتاوغمونطا ملي كيكون في الكريدي، وملي كيدوز في الديبي راه يعني كيديمينيو، يعني ملي كيكون دي زوبيراسيون، ملي مثلا كتلقى واحد لوبيراسيون كما شفنا دابا في ليكزامبل. الكونط دو شارج، لي كونط دو شارج كيتاوغمونطاو في الديبي، الا بانوا لنا في الديبي فهما كيطلعوا، الا كانوا في الكريدي فهما سو ديمينيو. الفونت دو برودوي العكس، بحال لي كونط دو باسيف كيهبطوا ملي كيكونوا في الديبي وكيطلعوا ملي كيكونوا في الكريدي. بحال مثلا فونت دو مارشانديز كما شفنا في هذا ليكزامبل ديال فونت مارشانديز، ملي بعنا تاليمونطا، يعني داك المونطون ديال لي مارشانديز تاليمونطا، دونك المونطون ديال ملي كيكون هو في الديبي في الكريدي كيطلع المونطون ديالو. لو بلان كونطابل جينيرال بور لي زونتربريز. لو كونط دو سيتوياسيون عندنا كلاس 1 كونط دو فينانسمون دو بيرمانون. شنو كيتسمى كونط دو فينانسمون دو بيرمانون؟ قبل بعدا عندي من الكلاس 1 حتى الكلاس 5 هادو كلهم سو سون دي كونط دو سيتوياسيون. ملي كنقول كونط دو سيتوياسيون يعني كنقصد بها بيلون، الدوكيومون ديال البيلون، لان البيلون هو واحد الدوكيومون اللي كيديكري ليا كيوصف ليا لا سيتوياسيون تاع لونتربريز، كنشوف شنو عنده شنو اللي كريدي اللي عليه. دونك كلاس 1 كتسمى كونط دو فينانسمون بيرمانون، كلاس 2 كتسمى لي كونط داكتيف ايموبيليزي اي انسي دو سويت. كونط 6 هو كونط دو شارج، الكونط 7 هو كونط دو برودوي، والكونط 8 هو كونط دو ريزولتا. كنشوفوا هاد لي كونط اكثرين ملي كنخدموا بالاناليز فينانسيير في البودجيتير، مازال هاد لي موديول كنشوفوهم ابري مورا الباك. اوتر كونط جو بونس كنشوفهم حتى في الباك. المهم اوتر كونط كلاس 9 هذا كونط اناليتيك كنخدموا به الكونطابيليتي اناليتيك، والكونط كلاس 0 سون كونط سبيسيو. دونك هنايا غنشوفوا لي نيفو اللي عندنا ديال شنو كنسميو، يعني مثلا عندنا ملي كيكون عندي شيفر واحد كنسميوه كلاس، مثلا كلاس 1 ديال لي فينانسمون بيرمانون، كلاس 3 مثلا ديال لاشا لاكتيف سيركولور تريزوري. دونك هادو سون كلاس 1 كلاس 2
لي دو شيفر ملي كيكون عندي دو شيفر. هنا كنهضر على الروبريك ملي كيكون عندي مثلا كيكون عندي سي ان هذا الشارج، مثلا شارج ديكسبلواتاسيون 6 شارج فينانسيير، مثلا 5 شارج نون كورون. هنا اللي ملي كيكونوا دو بروميير شيفر كنهضروا على لو روبريك. ملي كيكونوا 3 شيفر كندوي على البوست كيتسمى بوست. ملي كيكونوا 4 شيفر اللي هما كيتسمى كونت. كنقول لك لو كونت ديال البنك، كونت ديال الكاس. ملي كنقولوا 5 الكونت كيتسمى كيكونوا 5 ديال لي كونت. كونت دي مثلا كونت كليون غادي يكون فيه 4 شيفر. اون جينيرال كونت كليون كنعرفوا باللي 4 شيفر، ولكن ملي غادي يكون اكثر من 4 شيفر هنا الشركه كيكون ما عندهاش غير كليون واحد، راه عندها بزاف ديال لي كليون. فهي مثلا عندها كليون عمر، غادي هي ما غاتكتبش كليون عمر، غدير مثلا غتكتب 3 4 2 1 غتزيد دوك لي شيفر. هنا كيتسمى كونت ديفيزيونير. لي سو كونت كذلك ماشي غير في كليون، في كاع لي كونت اللي كنشوفو كنزيدو دي شيفر، لان لونتربريز باش كتبغي تحدد كتحدد لي زوبيراسيون. فوالا هذا هو لو كور ديال aujourd'hui. ا بيانتو.